بسم الله الرحمن الرحيم يا رحمن كل شيء بسم الله
طوبى شيخ طوبى ما شاء الله ما شاء الله. لمن وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه فلما نبأت به
إلا بعد شيء أزواجا خيرا الله أكبر الله الله الله
فلينظر الإنسان
الله في عمرك يا أستاذ. أحسنت يا أستاذ. ما شاء الله. يوم تبلى ذكرتنا الشيخ محمد رفعت يا كان
لا
صل